السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد ديال سلسلة المانيا بلا فلتر. وهاد السلسلة راه كنبارطاجيو معكم داكشي الزوين والخايب. بطبيعة الحال كاين الاخوان اللي مكيعزيزش عليه يسمع داكشي الخايب، كيبغي ديما هو يبقى في الحلم ويتخيل شي حوايج اللي ما كاينينش. وانما حنا درنا اخويا هاد السلسلة ديال المانيا بلا فلتر، كنبارطاجي لكم الحقيقة في دقيقه. وهذا الشيء هذا ما غادي نشري من عند ما عاد تشري من عندي شي حاجة فيه. بزاف ديال الاخوان كيجيو لالمانيا، الله يسهل على اي واحد، سواء كيجي Ausbildung، كاين اللي كيجي خدمه، كاين اللي كيجي كيقلب على خدمه، كاين اللي كيجي حيت كاع هاد الفيزات هادو صراحة راه دويت لكم عليهم، شرحت لكم، غادي نخلي لكم في ال description كيفاش الفيزا اللي كاينه ديال Ausbildung، شنو الخصائص اللي فيه وشنو كاين المتطلبات ديالو، الفيزا ديال الناس الدراسة Studium، والفيزا ديال اصحاب العمل، الفيزا ديال Chancenkarte. هادشي كامل راه دوينا عليه، غادي نخليه لكم في ال description ان شاء الله. شوف، غادي نبارطاجي معاك اليوم اخويا من خلال سنوات ديال التجربة في هذه البلاد السعيده، بارطاجي معاك بعض الاخطاء اخويا اللي حاول ما تطيحش فيهم، واللي هي اول حاجة نبداو فيها هي المقارنه. اصعب حاجة اخويا هي تبدا تقارن راسك مع شي واحد. هنا راك كطيح اخويا في واحد الخطا اللي كبير. شوف، كتفوندي، كنقولوا هنا راك كتفوندي ديال بصح، تبدا تقارن راسك مع شي واحد. وكاين بزاف ديال الاخوان اللي كيجي مثلا Ausbildung هنايا، ياك كنعرف بزاف ديال الناس كيجي اخويا كان عنده Ausbildung ديالو، كاين اللي كيمشي كياخذ كريدي، كيبدا ياخذ مثلا تليفون iPhone 17، تيبدا ياخذ مثلا شي حوايج، تيبدا يلبس شي لبسات، تيبدا يدير شي حوايج وتيبارطاجي مع بنادم في ال social media. وكاين كيبداو الاخوان الاخرين تيقارنوا راسو بهم، وكل واحد هنايا راه شوف، ما تقارنش راسك بشي واحد. هذا واحد الخطا الاول، خطا كبير بزاف، تقارنش راسك مع شي واحد. حاجة اللي تقارن بها راسك، تقارن راسك انت مع شحال هادي كيفاش كنتي واحد العام. الا كان تحسن راه مزيان اخويا، كنتي في بلاصتك، donc قارن راسك مع راسك وخاصك تحسن من راسك. اما بدا تقارن مع بنادم، ها شي واحد اللي كيشري Ausbildung، تيخدم، تيمشي كيشري شي طوموبيل. الطوموبيلات هنا في الالمان الاخوان راه غير وسيلة نقل، راه العقلية ديال les Allemands راه الطوموبيلات راه صراحه. وشوف هاد الهضرة هادي غادي بارطاجيوها معاكم الناس بطبيعة الحال اللي كاينين في الالمان هنا واللي قدام وخاطرين في الالمان. راه les Allemands ديال بصح راه كيمشيو اخويا في بيكالا، راه كيمشيو اخويا في وسائل النقل، راه كتلقى عندهم طوموبيلات، وانما ما كتلقاش عندهم هذوك الطوموبيلات اخر ما كاين بحال الناس اللي كتلقاهم الاجانب. الاجانب اخويا معروف عليهم هنا، راه كاينه واحد الفئة، واحد ال catégorie هنا ديال واحد، المهم بلا ما نسميو البلدان داكشي، راه هما الاولين اخويا في الحديد، راه كيركبوا على شي حديد راه ما تصورش اش كنقول لك. خليني من هذاك الحديد ديال بورش ال BM وكذا، كيركبوا على شي حديد كنقول لك راه هربان. les Allemands ديال بصح راه تيمشيو اخويا كيستعملوا وسائل النقل، واصلا عندهم هما في الثقافة ديال الالمان، هذاك كندوي على les Allemands purs، الثقافة ديال les Allemands راه كيقول لك اخويا هذيك الطوموبيل راه كدير لنا كتلوث لنا البيئه. راه كيقول لك شوف، سير في بيكالا، تمشي على رجلك، استعمل وسائل النقل. راه كنعرف انا خوش الدار، كنبغي ندوي في هادشي وكنخاف شي واحد يتقرص ويقول لك خويا راه تيدوي عليا. والله ما تندوي على شي واحد في هذا الفيديو هذا، والله ما قاصد شي واحد، انا كنبارطاجي معاكم بحال خوتي، باغي لكم الخير. ما تعمرك اخويا تقارن راسك مع شي واحد، حيت كلها والظروف ديالو. راه كاين الناس اللي كتلقى مثلا Ausbildung، غنقولوا حنا هو سال Ausbildung ديالو بغى يتبرع مع راسو بخير، برع راسك اخويا مزيان، وانما ما تقارنش راسك اخويا مع واحد. راه كاين واحد مسكين اللي كيصرف على عائلته، راه مثلا نقولوا حنا نقولوا واحد عنده 3000 الاورو، الاخر عنده 3000 الاورو، هذاك اللي شد 3000 الاورو ومشى دارها يعني خسرها في شي حوايج، راه غادي انت ديك 3000 الاورو كتحاول واحد 1000 الاورو تصيفطها لداركم ولا تصيفطها لخوتك ولا للعالم الله كله. علاش مغرب اخويا؟ وهذاك الاخر كتلقى دارهم اصلا مصوبين. علاش اخويا غادي تقارن انت راسك مع راسو؟ راه كنعرف الدراري في ال promotion ديالنا كانوا مثلا Studium، ياك اخويا، كنا حنا كتجيب مثلا بنادم هنايا كيجي كيضرب تماره، كتقول لك كيضرب بنادم تماره ديال بصح باش تمشي تخلص غير الكرا ديالك وتخلص ما تاكل وما تشرب، باش ما يبقاش عليك هذاك الدين ديال اخويا ال compte bloqué. كنقول لك كاينين الناس اللي كانوا كيضربوا تماره ديال بصح، السبت تيخدم، الحد تيخدم، الخميس تيخدم، ومع ذلك تيقرا. وكانوا الناس اخويا كتلقاه السبت في الديسكوتيك، الجمعة في الديسكوتيك، الحد راه هو مع صاحبته، هو ديما خارج، هو ديما في ال resto، وانما راه كانوا دارهم اخويا كيصرفوا عليه. donc علاش غادي تقارن انت راسك مع داك السيد اللي دارهم déjà كيصرفوا عليه وانت كتضرب؟ ال curfew باش تخدم هنا، تصوفي راسك هنا وتصيفط لداركم. donc ما كاين علاش اخويا او اختي تقارنوا راسكم بشي واحد اخر. كل والظروف ديالو، كل وكيفاش يعني كيشوف سميتو، كيشوف الحياة ديالو، كل وكيفاش شنو هما les objectifs ديالو. كاين اللي باغي يعيش اخويا غير هذا النهار، كاين اللي باغي يدير هذيك القضية ديال خبي لدوار الزمان ديال اللي كانوا كيقولوها والدينا. هي كندويو الاخوان هنا على المصلحة بطبيعة الحال، ما غاديش تحرم راسك اخويا وما غاديش تلاقي يدك بزاف عاوتاني. عيش اخويا ولا اختي ووفر لك شويه، لان الدنيا تدور اخوتي. وفر لك شوية ديال الفلوس وما تقارنش راسك مع شي واحد. داكشي اللي وفرتيه الحمد لله، وداكشي اللي صرفتيه الحمد لله، وعاون اخويا داركم، دير داكشي اللي زائد. كاين واحد الاخوان عاوتاني اللي كيبدا كنقولوا لهم حنا في المغرب كنا كنقولوا هذيك رفقاء السوء، ياك كتلقى جوج مثلا ديال الطلبة ولا جوج خدامين ولا جوج مثلا تيديروا Ausbildung، تتلقى واحد راه مصوفي عنده خلصه مزيانه والاخر عنده خلصه عيانه. ناخذ حنا جوج خدامين، بعدوا شوية من الناس ديال Ausbildung. Ausbildung اصلا راه الله يحسن العوان، بنادم كافي مع راسو باش يلاه تيجيب الشهر ديالو، يلاه تيخلص الصير ديالو، الكرا ديالو، المسائل. ناخذ الناس اللي كتسالي Ausbildung كتمشي تخدم. كاين اللي كيكونوا جوج ديال الناس، واحد تيكون خدام مزيان وواحد تيكون مسكين على قد الحال، وكيبقى يقارن راسو به وكيبقى يتعاند معاه. هذا اللي شرا شي حاجة ناضيه، هذا تيزيد تيبغي يفوتو، او لا هذا مثلا ديما هو غادي خارج كيقصي في ال resto، تيمشي للديسكوتيك، عنده صحاب بزاف كذا. الاخر تيبغي حتى هو يبقى تابعو الديسكوتيك هكذا، سير خرج. كتجي اخويا الاخر يعني واخا مقارن نتايا به، هو راه عنده واحد 1000 الاورو تتبقى ليه، يعني موفر هذاك الشيء، وما كاينلاش اخويا تتبعو انت في الطريق ديالو. انت عيسالي الشهر غتسالي بليلة هلا تبقى تجمع في القراعي، الا عندك شي قرعه مخبيه كتمشي les pâtes، وراك تلقى déjà هو راه خسر وكل شيء وباقي عنده واحد ال salaire. علاش؟ لان ال salaire ديالو طالع. هذا علاش عمرك يا خويا ولا اختي تقارن راسك بشي واحد او لا تبقى تنافس مع شي واحد. تنافس مع راسك، كول على قدك، لبس على قدك، اللي عندك هي هذيك عيش بها، واللي ما عندكش اخويا خدم عليها، والله ييسر لكم كاملين. وكيف ما قلت لكم هاد السلسله، فيما نقول لك سلسلة ديال المانيا بلا فلتر، عرفني اخويا راه بحال راني مريح معاك في القهوة ولا مريحين في الدار ولا شي قلت وتندويو مع راسنا. انا كندير الفيديو هذا ما كاين لا شوف، كان خارج من القلب عفوي، ما كاين لا سكريبت لا حتى شي حاجه. كنبارطاجي معاكم هذاك الشيء اللي صراحة فيه الخير والمنفعة بخلال داكشي اللي عشنا، التجارب اللي دوزنا هنايا، والحمد لله على كل حال. هذا الفيديو هذا الا وصلتي حتى لهنايا اخويا، خلي لنا شي commentaire، كتب لنا الراي ديالك، partager الفيديو مع صحابك باش يفيقوا ويعيقوا، وما يبقاش بنادم ديما دايخ وكيقارن راسو مع ناس اخرين. قارن راسك براسك اخويا، خلينا في ال commentaire ديالك نتايا اشنو كاين، والله يسر لكم كاملين، وتسناوني في الفيديو الجاي ان شاء الله.